تخيل انك تشتري شقة، والشقة اللي تشتريها تكون محروسة من الجن ومن ساحر سفلي. وهو ده اللي هتعرفوه في جزء النهاردة. هنكمل قصتنا اللي بعنوان الجن الحارس للركس والسحر. بنرحب بكم من تاني في قناتنا المتواضعة عالم غريب. النهاردة معنا تكملة قصتنا المرعبة، وهي عن الجن والأشباح، واقعية على لسان صاحبها الحقيقي. موضوع اليوم موضوع مشوق ورائع ومثير جدا، فلذلك ننبه عليكم دائما إذا كنتم أقل من 18 سنة أو قلبك ضعيف ما تكملش الفيديو. هذا تحذير منا لكم لأنها قصة حقيقية، وأتمنى لكم مشاهدة ممتعة، وشكرا لكم. عالم غريب. بنرحب بكم من تاني في قناتنا المتواضعة عالم غريب، واليوم معنا تكملة القصة، الجزء الثالث من قصة الجن حارس السحر أو حارس الركس. خليني أقول لك إن البورس اللي بيظهر مؤخرا ده حارس للشقة، ومعرفش ليه اتأخر ظهوره، وجايز عشان ما كنتوش بتقعدوا فيها كتير، لأن زي ما أنا عارف إنكوا ساعات بتروحوا عند أختك الكبيرة، أو بالتحديد والدتك وأختك يعني، وانت برضو كتير بتروح تقعد عند عمامك زي ما قلت لي. لكن الحارس ده مش حارس يقصد خير ابدا. الحارس ده اتعين مخصوص عشان يطفش اي حد من الشقة، وخصوصا لو بيعمل الطاعات وبيأدي الفروض دايما. عارف ان كلامي غريب ومش هتستوعبوه بالطريقة دي، بس انا هشرحه بشكل مبسط. كان في هنا شخص نقدر نقول عليه ساحر، كان بيمارس في الشقة دي كل أمور السحر والكفر اللي ممكن تكونوا سمعتوا عنها. لكن الراجل ده مات بسبب سحره. في الحقيقة أنا مش عارف هو مات بسبب إيه ولا إزاي. هل حد قتله من الناس اللي أذاهم، ولا مات من كتر أذيته للجن وأفعاله معاهم؟ الله أعلم. لكنه كان حاسس بموته ده وعايز يحفظ السر، ومحدش بعته يدخل الشقة هنا، أو تقدر تقول كده كان مؤذي للدرجة اللي خلته حب يحرس الشقة دي من بعده ويمنع أي حد غيره من دخولها لسبب معرفوش الحقيقة، أو جايز يكون عشان مخبي حاجة هو مش عايز حد يوصل لها، فعمل سحر واستحضار حارس من الجن أو من الشياطين. الحارس ده تمثل في هيئة بورس، وبقى بيخوف أي شخص يدخل الشقة دي، وبيخليه يمشي عشان ما يكشفش سر الراجل الساحر ده. وفي وسط الكلام قطعت الشيخ عاطف وأنا بقول له: تقصد إن في حاجة مستخبية هنا ولسه موجودة من أثر الساحر ده؟ فجاوبني بإن كلامي مظبوط، وكمل كلامه لما قال لي: ربنا يكشف الحق دايما مهما طال، وبيدي الهبة لمن يشاء من عباده. دور كويس في البيت هنا عن الأثر ده، ولما تلاقيه احرقوا جوه البيت، واوعوا تسيبوا البيت ده أبدا. البيت ده ملككم انتم، ومش ملك الراجل الساحر، ولا حتى ملك الحارس اللي بيتشكل لك في شكل بورس. وبعد كده استأذن عم عاطف ومشي. بس قبل ما يمشي وقفت وانا بسأله: انت ازاي عرفت كل ده؟
وليه أنا اللي لازم أدور على الأثر ده؟ وقتها ابتسم وقال لي: ما أنا قلت لك يا ياسين، ربنا بيدي الهبة لمن يشاء من عباده. أما السؤال التاني فإجابته إن لازم حد منكم هو اللي يعمل كده. أنا بينت لك المشكلة، لكن أنا مش اللي واقع عليه الضرر، فلازم أنت اللي تلاقيه أو حد منكم ويعمل زي ما قلت لكم بالظبط، وإن شاء الله ربنا هيكتب لكم الخير. بعد ما مشي اتصلت بصاحب البيت لأنه قاعد في الصعيد وما بيجيش إلا كل فترة عشان يلم الإيجار ويسافر مرة تانية. ولما سألته عن اللي الشيخ عاطف قاله قال لي بكل صراحة وتلقائية: أيوة، كان في واحد زمان اكتشفنا إنه ساحر، وفي يوم لقيناه ميت في الشقة، ومن ساعتها كل ما حد يسكنها يمشي، لكن انت قعدت أطول مدة، فقلنا أكيد كل حاجة بقت كويسة ومفيش مشاكل، وأكيد اللي قبلك كان بيتلكك أو أي حاجة والسلام. بس لو عايز تمشي أنا تحت أمرك، وهرد لك فلوسك، وهقفل الشقة دي خالص لأني زهقت منها ومن قرفها، وبعدين أنا عملت اللي ما يعمل عشان شر الساحر ده ينتهي منها. بس الظاهر كده إن مفيش فايدة. اتعصبت عليه طبعا لأنه مقلناش كده من الأول، وفي النهاية بصراحة قفلت معاه السكة. وبعد كده بقى بدأت أدور أنا وأمي وأختي في كل ركن في الشقة عن أي أثر للساحر ده، بس طبعا ما كناش لاقيين أي حاجة. قعدنا ساعات وإحنا بندور في كل مكان وكل ركن، حتى في الأماكن اللي ما تخطرش على بال أي حد، لكنها كانت محاولات فاشلة وما أثمرتش عن أي نتيجة تذكر. فوقفت اللحظة في وسط الصالة، ولعت سجارة وبدأت أبص حواليا وأسأل نفسي ممكن أدور فين تاني، لحد ما عيني جت على أوضتي اللي كانت مفتوحة. وفي لحظة اتصدمت لما لقيت قدامي بقعة سودة كبيرة على الحيطة. قربت من الأوضة لحد ما وصلت عند بابها، ولقيت خارج من البقعة السودة دي نفس البرص، لكن بحجم ضعفين عن اللي شفته عليه آخر مرة. وفجأة لقيت حاجة زقتني جوه الأوضة، ومع دخولي جواها بالعافية سمعت صوت غليظ بيقولي: ما تحاولش كتير، نهايتك قربت، اللي انت بتعمله ده مش هينفعك، ولا اللي انت جبته ده هينفعك، امشي امشي. فملكت نفسي وخرجت بره الأوضة بصعوبة، وانا حاسس اني بعافر عشان اتحرك، وكأن رجليا غرزت في رمل. قدرت اقف على حيلي وخرجت بره الأوضة، ولقيت نفسي لأول مرة مبقاش خايف، لأن كلام الحاج عاطف اداني دفعة كبيرة وحفزني إني أواجه الشر ده. وعشان كده وبسبب إحساسي ده لقيت نفسي برجع للأوضة من تاني. كانت البقعة السوداء اللي على الحيطة اختفت، ففتحت شباك أوضتي اللي بيطل على المنور، وكان فيه زي خشبة كانت مغطية حديد المنور من جوه وفصلاه عن الشقة اللي تحت شقتي. قررت ساعتها إني أقف على الكرسي وأنزل جوه المنور. استعنت بالله وفعلا نزلت، وفضلت أدور في المكان الصغير ده عن أي شيء يوصلني لحل المشكلة اللي بقيت عايش فيها أنا وأسرتي، وبقت بتمثل خطر كبير علينا. بس وأنا بدور لفت انتباهي طوبة متلخلخة ومش ثابتة في مكانها. طوبة لما قربت منها وشدتها وخلعتها من مكانها شميت أسوأ ريحة ممكن حد يشمها في حياته، ريحة أنتن من روايح الجيفة والجثث المتحللة. وكمان لقيت قماشة عليها دم ومكتوب عليها حروف ورموز غريبة، لحد ما فهمت هي إيه لما مسكتها. دي حتة من جلد، ده جلد تعبان مكتوب عليه طلاسم. وقتها فهمت اني لقيت اللي بدور عليه او مفتاح حل اللغز. سديت مناخيري بايدي من الريحة البشعة، وبايدي التانية اخدت حتة الجلد دي ونطيت من المنور لاوضتي مرة تانية، وبدأت فورا في تنفيذ تعليمات وكلام الحاج عاطف. اخدت حتة الجلد دي واحرقتها جوه الشقة، لكن وانا بحرقها كنا كلنا حاسين ان الشقة درجة حرارتها عالية جدا، وكمان كنا سامعين صوت صرخات لا تطاق ولا تحتمل، وما كناش عارفين لها مصدر. وحتى أرضية الشقة كانت بتتهز جامد لدرجة إن في واحدة من السيراميك اتشقت. بعدها ولحد النهاردة ما بقاش في حاجة غريبة من اللي كانت بتحصل أو بتظهر بقت موجودة، هو بس إحنا بقينا نشوف كوابيس على كل فترة، لكنها ما كانتش مرتبطة باللي كان بيحصل، لأن وجود الحارس اللي كان بيظهر في هيئة برص ده
كان مرتبط بوجود حتة الجلد دي اللي عليها الرموز والدم، ومع اكتشافها وحرقها انتهت الأحداث المرعبة. لكن من حوالي شهر، ووقت ما كنت بزور أحمد صاحبي بعد فترة كبيرة ما كنتش زرته فيها، قابلت والده الحاج عاطف وقلت له بعد ما سألني عن الأحوال دلوقتي في الشقة، قلت له إن لسه في كوابيس لكنها مش مرتبطة ببورس أو باللي كنا بنشوفه. فطمني وقال لي بهدوء المعتاد دور تاني في المناور، أكيد هتلاقي حاجات أكتر، ويمكن كمان تلاقي أسحار معمولة لأذية ناس تانية. وكمل كلامه وقال لي إني لما أدور عليها وألاقيها لازم أنهي شرها وأمنع الأذى ده. فلما خلصت كلام معاه ورجعت البيت نفذت كلامه بالحرف الواحد. أنا فضلت أدور في كل مناور الشقة على أي حاجة تكون مستخبية من أثر الشيطان ده، وفعلا طلع كلام الحاج عاطف مظبوط. أنا لقيت حتت قماش وحتت من جلود تعابين كتير مكتوب عليها رموز مختلفة، وكل مرة كنت بحرقهم الكوابيس كانت بتقل، لحد ما النهاردة كل حاجة بقت في أفضل حال وانتهت الكوابيس تماما، وكل حاجة رجعت زي الأول وأحسن. وحتى قعدنا في الشقة دي ما بقاش على فترات زي الأول، لا ده أنا وأمي وأختي بقينا دايما قاعدين فيها باستمرار، ولسه ما سبناهاش لحد النهاردة. ما هي البيوت والشقق مهما اتهجرت أو مهما جرى فيها هي في النهاية بيوتنا إحنا ومش بيوتهم، ولا حتى من حق أي حد يحرسها منهم. وهنا بتنتهي قصتنا، يا رب تكون عجبتكم. لو عجبتكم القصة ما تنسوش تدعموني بالاشتراك في قناة اليوتيوب وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد منا، وشجعونا بكومنت ولايك وشير عشان أنزل قصص أكتر وأكتر، واعملوا متابعة لصفحة الفيس عشان يوصلكم كل جديد بننزله على الفيس برضو. ولو حابب تتواصل معانا أو ترسل لنا قصتك أو تجربتك الغريبة هتلاقي حساب الفيس والإنستا والتويتر والتيك توك في صندوق الوصف. وشكرا لكم.